السلام عليكم. اذا ندوزو لتاني درس في الفيزيك بالنسبه للاولى بكالوريا سيونس اكسبيريمونطال و سيونس مات. بالنسبه لي كيسولني واش هذا الدرس خاص بسيونس مات ولا سيونس اكسبيريمونطال، راني كنكتبها لكم هنايا. اذا فاش يكون خاص غير بسيونس مات راه غنكتب غير سيونس مات في الاول. اذا الدرس ديالنا هو لو طرافاي بويسونس دون فورس، يعني شغل وقدره قوه. اذا هذا الدرس راه طويل شويه، غادي نقسموه ل 4 بارتي. البارتي الاولى غادي نشوفوا لي زيفي ميكانيك دون فورس سور ان كور سوليد، غير غنذكروا بها، راه فايتلكم تعرفتوا عليها لا في الكوليج لا في ترون كومان. دوزو بارتي الثانيه اللي غنشوفوا فيها لو طرافاي دون فورس كونستانت دون لو كا دون ترانسلاسيون. من بعد غادي نشوفوا لو طرافاي دون فورس في لو كا دان سوليد اون روتاسيون. واخر فقره غادي نشوفوها فيها البويسونس دون فورس. اذا في هذا الفيديو غادي نحبس انا هنايا غير حد طرافاي موتور غير طرافاي ريزيستون باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. اذا نبداو لا بارتي الاولى اللي غادي نذكروا بها بلي زيفي ميكانيك دون فورس سور ان كور سوليد. يعني هاد لا فورس شنو هو التاثير ديالها ولا المفعول ديال التاثير ديالها على واحد الجسم. يعني الا كان عندي ان كور ممكن انني يعني نحرك هاد لو كور، يعني ديبلاسي لو كور ولا موديفيي لو موفمون دو كور. يعني كان جاي في هاد المنحى وانا طبقت عليه هاد لا فورس اللي رداتو في المنحى الاخر المعاكس، يعني راني بدلت من لو سونس دو موفمون. ولا جاي بواحد السرعه وانا طبقت واحد لا فورس اللي زادت من السرعه ديالو ولا اللي نقصت من السرعه ديالو، يعني راني بدلت من لا فيتيس دو موفمون. ولا تقد ان هاد لا فورس ديفورمي لو كور، يعني تشوه لنا هاد الجسم بطبيعه الحال الا كان هاد لو كور ديفورمابل. مثلا الا شديت هاد الورقه وطبقت عليها واحد لا فورس، هنا بدلت لها لا فورم ديالها. ولا مانتونيغ لو كور اون ايكيليبر، يعني انا هنايا راني شاده هذا القلم، يعني راني مخلياه في واحد الحاله ديال التوازن. ولا فيغ تورني لو كور، ان لا فورس تقد انها تساهم في الدوران ديال الجسم. يعني هاد لا فورس عندها بليزيور زيفي ميكانيك. اذا ندوزو لا بارتي الثانيه اللي هي مهمه، اللي غنشوفوا فيها لو طرافاي دون فورس كونستانت دون لو كا دون ترانسلاسيون. اذا قبل ما نتعرفوا على هاد لو طرافاي نشرحوا بعدا شنو فوقاش كنقول على واحد لا فورس راها كونستانت. اذا باش نهضر على اون فورس كونستانت الا حافظات على لو ميم سونس لا ميم دغوات داكسيون او ميم انتنسيتي، يعني هي لا فورس اللي كتحافظ على لي كاركتيرستيك ديالها ما كيتبدلوش. يعني مثلا هنايا الا مثلت هاد لا فورس اللي كنطبقوها على هاد لو كور، هنايا البوين دابليكاسيون كانت في البوين ا. فاش ديبلاصا هاد لو كور ولات البوين دابليكاسيون هنايا ديبلاصات من البوين ا للبوين بي، وبغيت نعاود نرسم هاد لا فورس وتكون كونستانت، خاصني هاد لا فورس فاش نرسمها ما يتبدلش لو سونس ديالها، ما يتبدلش لا ديريكسيون، وما يتبدلش حتى لانتونسيتي هنايا راه كنمثلوها في هاد لا لونغور دو لا فليش. اذا هنا كنقول بان هاد لا فورس اي كونستانت. اذا هنايا هاد لا فورس شنو دارت؟ ان البوين دابليكاسيون ديالها يعني تغير المكان ديالو من البوين ا حتى البوين بي. اذا كنقول في هذه الحاله بان هاد لا فورس اف طرافاي عندها اون طرافاي، يعني تشتغل، عندها واحد الشغل. اذا هاد لو طرافاي ممكن اننا نحسبوه. اولا كنرمزوا لو طرافاي ب دبليو. اذا دبليو هو الحرف الاول من لو طرافاي بلونغلي وورك. اذا كنرمزوا ليه بدبليو وكنديروا من ا حتى لبي، يعني لو طرافاي دو اف دو ا بي، يعني هاد ديبلاسمون كاين من ا لبي. شنو كيساوي؟ هو البرودوي سكالير ديال لا فورس اف فوا ا بي، يعني لو فيكتور ديبلاسمون. اذا فيكتور هنايا ديبلاسمون، اذا هذا سي لو برودوي سكالير. دابا انا باش نحسب هاد لو طرافاي خصني نتخلص من هاد لي فيكتور. اذا باش ندوز من البرودوي سكالير لدي لونغور غادي خصني نكتب سي اف فوا ا بي، راه شفتو هادشي في المات، فوا كوسينوس الفا. شنو هي هاد الفا هادي؟ الفا سي ان لونغل entre F, هاد الفيكتور F et AB, ou vecteur AB. Donc, c'est l'angle entre F et AB.
اذا هذا هو التعبير ديال لا فورس الا بغينا نحسبوه. كنشوفوا شحال هاد اف، يعني شحال لانتونسيتي دو اف، كنضربوها في هاد من هاد لا لونغور من ا حتى ل بي فوا كوسينوس الفا، يعني هاد لونغل اونتر اف اي ا بي. الوغ هاد لو طرافاي ندوزو لونيتي ديالو هي الجول. اذا لو طرافاي عندو لونيتي هي الجول. هاد اف كنحسبوها بالمتر و ا بي بالمتر. وهنايا كوسينوس الفا فاش نكونوا كنحسبوا بالكالكول غادي نشوفوا هاد الفا الا كانت بالدوغري راه خص الكالكول يكون فيها دوغري، تردوا البال. الا كانت هاد الفا بالراديون راه خص الكالكول يكون فيها راديون، عاد ديروا كوسينوس الفا. ندوزو لواحد ليكزومبل دو كالكول. Calculer dans chaque cas le travail de la force F. عندي l'intensité de la force F هي 10 نيوتن، وعندي la longueur AB هو 20 سنتيمتر. إذا في كل حالة غادي نطبقوا العلاقة. عندي le travail de F قلنا من A ل B هو F le produit scalaire de vecteur F fois le vecteur déplacement. هذه ما كنحتاجوهاش بزاف، يعني كنبداو ديما نكتبوا سي F fois AB فوا كوسينوس الفا. اذا عندي انا هنايا الفا هي 90 دوغري. اذا الكوسينوس ديال 90 دوغري هو 0، وبالتالي اذا الكوسينوس ديال 90 هو 0، وبالتالي هاد لو طرافاي دو اف هاد الحاله ايتيغال 0. الحاله الثانيه اذا قلنا لو طرافاي دو اف من ا ل بي تيغال اف فوا ا بي فوا كوسينوس الفا. اذا في هذه الحاله عندي الفا واش هي 45 دوغري، ماشي هي 45. قلنا حنايا هاد الفا هي لونغل اونتر ا بي لو فيكتور ا بي اي لو فيكتور اف. اذا هي هادي. اذا باش نعرف انا شحال هاد لونغل هادي هي 180. اذا هاد لونغل هادي من هنا حتى لهنا هي 180 موا هاد 45 هادي اللي غادي تعطيني 135 دوغري. دابا عاد نطبق هنايا، يعني في هاد اف عندي 10 سنتيمتر 10 نيوتن. اذا 10 نيوتن فوا ا بي 20 سنتيمتر اللي ضروري خصني نحولها للمتر ما تنساوش، اللي هي 0.2 فوا كوسينوس 135 دوغري اللي غادي تعطيكم سي 1.4. اذا موا، لان هاد الكوسينوس غادي يخرج لكم فيه الموا، اذا موا 1.4 جول. اذا هذا هو لو طرافاي دو اف من ا حتى ل بي. ندوزو للحاله الثالثه. دائما قلنا لو طرافاي سي اف فوا ا بي فوا كوسينوس الفا. خصنا نشوفوا دابا غير هاد الفا، هاد لونغل راه ماشي هي 30 دوغري. اذا خصنا لونغل اونتر ا بي اي اف. اذا هاد لونغل هادي باش نلقاها من هنا، هاد لونغل من هنا حتى لهنا هي 90 دوغري، يعني الا بغيت نلقى هاد لونغل هي 90 دوغري موان 30 دوغري اللي غادي تعطيني الفا هي 60 دوغري. اذا كوسينوس 60 دوغري هو 0.5. اذا هنايا غادي تعطيكم سي 1 جول. فاش غادي تحسبوها؟ بالنسبه للحاله الرابعه، اذا هنايا هاد الفا يعني اونتر ا بي و اف، يعني هي هادي هي 180 دوغري، وعندي كوسينوس ديال 180 سي موان 1، وبالتالي غادي تعطيني سي موان، يعني غادي يكون عندي الموان دو اف سي 10 فوا 0.5 سي موان 2 جول. بالنسبه للحاله الاخيره عندي لونغل اونتر اف و ا بي سي 0 دوغري، عندي كوسينوس 0 دوغري سي 1، وبالتالي غادي يبقى لو طرافاي سي اف فوا ا بي اللي هي 2 جول. اذا فاش تكونوا كتحسبوا هاد لو طرافاي ردوا البال غير هنا خص تكون هادي بالمتر، وخاصكم تاكدوا بان هاد لونغل راه اونتر اف اي ا بي. اذا ندوزو لو طرافاي دون لو كا دون ترانسلاسيون كورفيلين، لان الحاله الاولى شفنا ترانسلاسيون ريكتيلين، يعني هنايا هاد لو ديبلاسمون ريكتيليني من ا ل بي قلنا كنكتبوا سي اف فوا ا بي
فوا كوسينوس الفا. اذا دابا في هذه الحاله الا كان عندي واحد لا ترانسلاسيون اللي هي كورفيلين، اذا كيفاش غادي نكتب لو طرافاي؟ اذا هنا خصنا نبرهنوا على كيفاش غادي يكون هاد لا فورمول ديال لو طرافاي. اذا في هذه الحاله شنو كندير؟ كنشد هاد لا تراجيكتوار كورفيلين وكنقسمو لدي بيتي مورسو. هاد لي بيتي مورسو اللي ممكن انني نعتبرهم انهم ريكتيلين. اذا هنايا غنسميها A1، هنايا A1 A2 A3 حتى ل ANB. اذا دابا الا بغيت نكتب هاد لو طرافاي هنايا، يعني في هاد لو طرافاي في هاد الجزء هذا ولا هنا ولا هنا شنو غادي يكون كيساوي؟ اذا كندير هاد دلتا دبليو، يعني واحد لو طرافاي اللي هو اليمونتير، شنو غادي يكون كيساوي؟ كيساوي اف، لان هنا غادي تكون اف هنا اف، يعني سي لو فيكتور اف فوا لو ديبلاسمون دلتا ال اي. شنو كتعني هاد دلتا ال اي؟ يعني هي هاد المسافه هذه المسافه الاولى، يعني هنا نسميوها دلتا ال 1، هنا دلتا ال 2، هنا دلتا ال 3، يعني هاد لو ديبلاسمون هذا. اذا دابا الا بغيت لو طرافاي توتال من ا حتى ل بي شنو غادي نكتب؟ اذا لو طرافاي توتال من ا دو اف من ا حتى ل بي هو لا سوم ديال هاد لي طرافو اليمونتير. اذا الا عوضت هاد لي طرافاي اليمونتير هو لا سوم دو اف فوا دلتا ال اي. اذا عندي هنايا انا هاد دلتا ال اي شنو كتساوي؟ يعني هي اف فوا A11 بلس اف هنايا في هاد الجزء هذا فوا A1 A2 ونبقى بلس حتى نوصل لاخر ديبلاسمون هنايا هي اف فوا ان بي. شنو كنعرفوا حنا على اف؟ اذا هذه راها اللي جاتو صعيبه، راه هذه غير باش نبينوا علاش درتها لكم. يعني ممكن انا ما ندير لكمش هاد البارتي كامله ونعطيكم نيشان شنو هو لو طرافاي في لو كا دون ترانسلاسيون كورفيلين، مي في القسم ضروري الاستاذ غادي يدير لكم هاد المراحل باش يبينها لكم. اذا هنا غير باش تفهموها مزيان. اذا هنايا هاد لو طرافاي توتال يعني من ا حتى ل بي شنو كيساوي؟ كنعرفوا بان هاد اف سي اون فورس كونستانت وبالتالي ما كتغيرش، يعني هي اف نعمل بها فوا A1 vecteur A1 plus A2 A1 A2 plus A2 A3 plus A3 A4 حتى كنوصل ل ANB. اذا هذه حسب شال داك لا ريلاسيون دو شال شنو كتعطيني؟ A1 فيكتور A1 بلس A1 A2 هي A2، عاوتاني A2 بلس A2 A3 هي A3، وكنمشيو هكا حتى كنلقاو AB. اذا هي F فوا AB. وبالتالي شنو كنقولوا في الاخير؟ بان هاد لو طرافاي راه نو ديبون با ديال هاد لا تراجيكتوار، هو ما كيتعلقش بهاد لا تراجيكتوار، هو كيتعلق غير بالبوين انيسيال وبالبوين فينال. يعني لو طرافاي في الحاله ديال لا ترانسلاسيون كورفيلين راه بحال في الحاله ديال لا ترانسلاسيون اللي هي ريكتيلين، يعني هنايا راه بحال اللي مشات هاد لا فورس، يعني بحال هاد لو ديبلاسمون راه مشى نيشان من ا حتى ل بي، يعني نفس الحساب من هنا من ا حتى ل بي. لا كانت ريكتيلين راه بحال هاي لا كان هاد لا ترانسلاسيون كورفيلين. اذا هادشي اللي كتبناه هنايا le travail d'une force constante ne dépend pas de la trajectoire de son point d'application. يعني ما كيتعلقش بهاد المسار هذا يكون منحني ولا يكون الشكل ديالو كما كان. il ne dépend que de sa position initiale et de sa position finale. يعني شنو كنكتبوا في هاد الحاله؟ بان لو طرافاي من ا ل بي راه كيساوي اف فوا ا بي، يعني بحال الحاله الاولى اللي هو اف فوا ا بي فوا كوسينوس الفا. كوسينوس الفا هي ما بين اف وما بين ا بي. طرافاي موتور اي طرافاي ريزيستون، يعني فوقاش كنقول على ان طرافاي اي موتور وفوقاش كيكون ريزيستون. اذا نرجعوا دابا للمثال اللي شفنا قبل، لابليكاسيون اللي شفنا
فاش حسبنا لقينا هاد لو طرافاي مره كيكون نول، مره كيكون بوزيتيف، مره كيكون نيجاتيف. اذا كنقول بان هاد لو طرافاي سي اون غروندور الجبريك. وهاد لو سيني ديالو يعني فوقاش كيكون بوزيتيف فوقاش نيجاتيف، هاد لو سيني كيتعلق بلو سين ديال كوسينوس الفا. يعني هنايا هاد كوسينوس الفا فاش حسبناها لقيناها نيجاتيف، هي اللي خلات هاد لو طرافاي يكون نيجاتيف. هنايا هاد الكوسينوس ديال الفا بوزيتيف، هاد لو طرافاي كيكون بوزيتيف. يعني لو سين ديال هاد لو طرافاي ديبون ديال كوسينوس الفا. ندرسو دابا الحالات فوقاش كيكون بوزيتيف. الا خدينا نبداو بالفا ايتيغال 0، شنو غادي تكون كوسينوس الفا ايتيغال 1. وبالتالي شنو غادي يولي هاد لو طرافاي هذا اف فوا ا بي فوا كوسينوس 1 فوا كوسينوس الفا اللي هي 1، يعني غيولي اف فوا ا بي. اذا اف توجور بوزيتيف، ا بي توجور بوزيتيف، وبالتالي هاد لو طرافاي غادي يكون بوزيتيف. ندوزو للحاله الثانيه فاش كتكون الفا اونتر 0 و 90 دوغري. اذا في هذه الحاله كيكون كوسينوس الفا، اذا كيكون كوسينوس الفا دائما سوبيريور ا 0، يعني كيكون كوسينوس الفا بوزيتيف. الا كان كوسينوس الفا بوزيتيف، هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف، يعني هاد لو طرافاي دو اف راه غادي يكون في هذه الحاله بوزيتيف. ناخذ الحاله اللي غادي يكون فيها الفا ايتيغال 90 دوغري. اذا في هذه الحاله كوسينوس الفا يعني كوسينوس 90 دوغري شنو غادي تساوي؟ كتساوي 0، وبالتالي هاد لو طرافاي كامل غادي يكون ايتيغال 0، يعني طرافاي نول. اذا هنايا ايتيغال 0. شنو بقى لنا الحاله الاخرى فاش كيكون الفا؟ الوغ الفا اونتر 90 دوغري و 180 دوغري. اذا في هذه الحاله دائما كوسينوس الفا، يعني الا كانت الفا ما بين 80 دوغري و 180 دوغري، راه غادي تكون كوسينوس الفا توجور نيجاتيف. وبالتالي هذه بوزيتيف نيجاتيف، راه هذا لو طرافاي راه غادي يكون في هذه الحاله نيجاتيف. وبقات لنا اخر حاله فاش كيكون الفا ايتيغال 180 دوغري. اذا في هذه الحاله كوسينوس الفا ايتيغال موان 1، وبالتالي هاد لو طرافاي دو اف يساوي موان اف فوا ا بي، اللي هي عندي اف بوزيتيف ا بي بوزيتيف، يعني هادشي كامل غيكون نيجاتيف. يعني قلنا هاد لو طرافاي est une grandeur algébrique dépend de sin de cosinus alpha. اذا الا كان عندي هاد لو طرافاي لقيتو بوزيتيف كنقول راه ان طرافاي موتور، يعني شغل محرك. الا كانت ايغال 0 راه لو طرافاي نول، ولا كنقول لا فورس نو طرافاي با، يعني هاد القوه لا تشتغل. الا كان هاد لو طرافاي انفيريور ا 0 كنقول راه ان طرافاي ريزيستون، يعني شغل مقاوم. يعني في التمرين راه كيطلبوا منك يعني تقول واش هاد لو طرافاي موتور ريزيستون ولا نول. يعني كتحسب لو طرافاي فاش كتسالي كتشوف واش هو بوزيتيف. يعني مثلا في هذه الحاله المثال اللي شفنا هنايا طرافاي نول، ولا لا فورس هاد لا فورس نو طرافاي با فاش كتكون بيربونديكولير على هاد لو ديبلاسمون. وفي هذه الحاله لقيناه انفيريور ا 0، يعني غادي نقول ان طرافاي ريزيستون. في هذه الحاله اللي سوبيريور ا 0 سي ان طرافاي موتور. اذا هاد لا بارتي الثانيه بقى لنا فيها لو طرافاي دو بوا دان كور و لو طرافاي دان انسومبل دي فورس. غادي نشوفوهم في الفيديو الجاي على ما تكونوا ضبطتوا مزيان هادشي اللي شفنا في هذا الفيديو.